وايه بقى البت الصينيه قالت لي الزق لك اللوجو ولا احفره لك ليزر؟ قلت لها لا احفروا لي ليزر، رغم ان لزق اللوجو هيبقى ارخص بالنسبه لي، بس احنا قلنا نطور العميل. طب قالوا لنا نحط على باكت ولا نجيبه على كيس، رغم الباكت هيكلفني الرمين بقى على. قلت لها لا يا باشا حطيه على باكت، في نفس الوقت المحل ياخد باكت محترم يعرضه، والعميل لما يجي يشتري جراب ب 200 جنيه يلاقيه قيم كده وشكله لطيف. فلو انت محل عايز تميز نفسك بفضل الله تعالى عندنا ده بنبيعه للعميل ب 200 جنيه، انا بقول لك ببيعه بكام وعلى اعلى اجهزه ب 200 جنيه، اما انا هدولك بكام؟ ميز نفسك يا باشا، ميز نفسك عند اخوك منى. تحت يا باشا بيبيعوا اسعار فلكيه، بيزاولوك اللي انت عميل قطاعي. اقل جراب زي ده ب 250 300 جنيه، لو واحد بيحرق ب 200 جنيه، ده لو عنده الديزاين ده. بص انا جايب لك ايه مبطن من جوه، ببيعه انا للعميل ب 200 جنيه، اما انا هدولك بكام؟ فلو انت محل عايز تميز نفسك تعال. طب لو انت عميل انا جايب لك يا باشا اهو 17 ماكس و25 الترا ب 200 جنيه، تمسك جراب مرسيدس وبي ام مبطن من جوه واشكال زي ما انت ماشي. فين بقى يا باشا؟ في محل بص وطل اهو عند اخوك منى يا باشا. هتلاقي وليد الحرامي ده واقف هنا اهو.